الخصوصيه، الحياة الشخصيه؟ لا لا لا، داكشي حاولت نتحكم فيه باش تبقى حياتي الشخصية هي حياتي الشخصيه. كنحاولش نستعمل مواقع التواصل باش انني نبين حياتي اكثر، mais المهم كتقول بعدا الحمد لله، يعني تشهرتي وعندك الحب ديال الناس، يعني ما تشهرتيش بشي حاجة خايبة اللي كانت تقدر تاثر عليك سلبيا. صافي، والشهرة كنحاول نلعب معاها، نتحكم معاها، حيت نقدر ما نفيق شي نهار ما نبقاش باغي ندير هادشي كامل وهادشي. يمكن لك انت مودي، يمكن لك تقول لك كانتك ما بغيتش مازال ندير وما تبغيش دير. وحيت ما كنشوفش راسي زعما غندير هادشي حياتي كامله، عندي يعني d'autres projets plus simples dans la vie وداك الشيء. Donc على حساب، يعني بقيت كنحاول نوازي مع بين هادشي على انه واحد la passion، شي حاجة كتعجبني، ويقدر يكون عمل في شي اوقات وهذاك الشيء مزيان، ولكن باش ندير منه حياتي بصفة يعني عامة وهذاك الشيء ما نقدرش. ما قدرتيش؟ لا، انا ما بغيتش، فهمتي؟ ماشي بغيت وما قدرتش، انا اللي كنت نقدر ولكن c'est un choix personnel. واخا، هو اختيار شخصي ويحترم. ربي يخليك. الشخصية المشهورة اللي معروف عند الناس، ممثل، مغني.